بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم محمد شاهين التاعب من قناة الدعوة الإسلامية على اليوتيوب، وفيديو جديد من سلسلة اعتراف خطير. الاقتباس اللي هنقرأ منه النهاردة أرسله الأخ عبد الرحمن الشرقاوي، ربنا يحفظه ويبارك فيه. لو أنت عندك اقتباس حابب إن احنا نعرضه في هذه السلسلة، اتواصل معنا عن طرق التواصل اللي موجودة تحت في وصف الفيديو. المرجع اللي هنقرا منه النهارده مرجع قرينا منه قبل كده، وهو مرجع أرثوذكسي ممتاز جدا وتاريخي ونقدي، ومن أفضل المراجع اللي ممكن تقراها فيما يخص دراسة العهد الجديد. المرجع للأب ثيودور ستيليانوبولوس، تعريب الأب أنطوان مالكي، بعنوان العهد الجديد نظرة أرثوذكسية. وقلنا ان الاب ثيودور ستيليانوبولوس من اباء الكنيسة الارثوذكسية الروس تقريبا. فهنا عندك المؤلف الاب ثيودور ستيليانوبولوس، المرجع اسمه العهد الجديد نظرة ارثوذكسية، عنوان النص الاصلي The New Testament An Orthodox Perspective. نقلوا الى العربية الاب انطوان مالكي. في الصفحة رقم 133 في سياق كلامه عن النقد الكتابي بدأ يعرف يعني ايه النقد الكتابي وعلاقته بالنقد التاريخي، وقال ان النقد الكتابي بينقسم لقسمين، النقد الأعلى والنقد الأدنى، وبيتكلم هنا عن النقد الأدنى أو النقد النصي. طبعا احنا عاملين سلاسل في موضوع النقد النصي ده، سواء صوتية أو فيديوهات أو غيرها، واتكلمنا عنه كتير جدا جدا جدا. فهنا بيقول ايه بقى؟ يأتي النقد النصي textual criticism في المستوى الأدنى. طبعا المستوى الأدنى مش المقصود بيه ان دي حاجة قليلة، لا، هو بيقول لك ان كأن في lower level القاعدة وفي upper level اللي بيكون مبني على اللور ليفل. فهو ده المعنى، ان في نقد ادنى ونقد اعلى. النقد النصي التكستوال كريتيسيزم في المستوى الادنى. يعني ايه المستوى الادنى؟ يعني القاعدة الاساس اللي من تحت، بعد كده بنبني عليه ونطلع لفوق، فبالتالي هو الاهم. ويدعى احيانا النقد الادنى، النقد النصي او النقد الادنى. طيب ايه بقى النقد النصي ده؟ ويقوم على الدراسة المقارنة وتصنيف آلاف مخطوطات الكتاب المقدس. احنا قلنا الكلام ده قبل كده، ان الكتاب المقدس بيواجه مشاكل فيما يخص النص اللي احنا هنقراه. هنجيب النص ده منين؟ فقال لك والله المفروض الكتابات دي يكون ليها النسخ الأصلية، الاوتوغرافس اللي مكتوبة بخط يد الكاتب المؤلف يعني، او بخط من تولى الكتابة عن المؤلف. يعني بولس ممكن يكون كتب بإيده، او في سكرتير بولس املاه الرسائل. دي النسخ الأصلية، سواء كتبها بولس بإيده او بخط من تولى الكتابة عن بولس. النسخ دي موجودة مش موجودة؟ طب ما بين ايدينا ايه بالظبط؟ والله مخطوطات متأخرة في مسافة زمنية ما بينها وما بين الأصل. طب المخطوطات دي ايه نظامها؟ والله المخطوطات دي ليها احوال واشكال مختلفة، لكن الاهم في الموضوع ان مفيش مخطوطتين متطابقتين. المخطوطات دي مليانة اختلافات ما بينها وما بين بعض. طب هنجيب النص منين في الاخر؟ قال لك ده هو عمل النقد النصي او النقد الادنى، يقوم على الدراسة المقارنة وتصنيف آلاف مخطوطات الكتاب المقدس. يعني احنا هنجيب كل المخطوطات دي بنصنفها. يعني ايه بنصنفها؟ يعني نشوف الافضل والاقدم والاوثق وهكذا، وبعدين بعد التصنيف بنقارن ما بين هذه المخطوطات في محاولة لإعادة تكوين النص الأصلي المفقود أو أقرب صورة له. كويس. فهو بيقول بما أن أيا من أسفار الكتاب المقدس ليس موجودا في مخطوطات أصلية أوتوغرافس، مفيش ولا سفر من أسفار الكتاب المقدس المخطوطة الأصلية بتاعته لسه موجودة. فدي أول مشكلة. فهدف النقد النصي هو استعادة بأكثر دقة ممكنة تركيبة الكلمات الأصلية في كل كتاب من طريق درس المخطوطات الباقية درسا مقارنا، وعادة بالاتكال على الأكثر قدما. فقال لك ما ده اللي احنا لسه قايلين، واحنا هنجيب المخطوطات هنصنفها، هنجيب الأقدم والأهم والأوثق والأفضل وهكذا، نقارن ما بينهم من خلال المقارنة ببعض القواعد والضوابط والآليات وهكذا،
نحاول من خلال هذه المخطوطات المصنفة المختارة ان احنا نعيد تكوين النص الاصلي او اقرب صورة له، هو استعادة باكثر دقة ممكنة تركيبة الكلمات الاصلية باكثر دقة ممكنة يعني ايه؟ يعني بحسب حال المخطوطات هيكون جودة النص اللي هنقدر نعيد تكوينه. والله المخطوطات دي متشابهة جدا جدا وقريبة جدا جدا من الأصل، حال النص اللي هنقدر نعيد تكوينه هيكون أفضل بكتير. المسافة الزمنية أكبر وعدد الاختلافات ما بين المخطوطات أكتر، حال النص اللي هنقدر نعيد تكوينه هيكون أقل جودة. في الآخر بيقول لك إيه بقى؟ النتيجة هي نص نقدي علمي للأصلين العبري واليوناني. يعني النقد النصي ده بيحصل على كل أسفار الكتاب المقدس، العهد القديم والعهد الجديد. ليه؟ لأن كل أسفار الكتاب المقدس أصولها مفقودة ومخطوطاتها ما بينها وما بين بعض اختلافات. النص بقى اللي احنا قعدنا تكوينه ده بيبقى خلاص نص متفق عليه، ما بيتغيرش، نص ثابت وواحد متفق عليه عند كل الأتباع الملة. لا، قال لك والله، وهي دي النقطة المهمة، ان النص ده مفتوح دائما للمراجعة. يبقى عنوان الفيديو: نص الكتاب المقدس مفتوح دائما للمراجعة. أمر في غاية العجب، أقسم بالله العظيم. والله الكلام ده بالفعل اللي بيخلينا نقول الحمد لله على نعمة الإسلام وكفى بها نعمة. انت متخيل لو انت مثلا كنت بتيجي تدرس القرآن الكريم، لا والله النص ده لازم تتأكد منه الأول، فترجع تشوف الدراسات النصية النقدية. فكرة ان النص مفتوح دائما للمراجعة، ليه؟ لأن ده عمل بشري، والعمل البشري يحتمل الصواب والخطأ، والعمل البشري يقع حوله دائما الاختلاف. يعني ايه؟ يعني مجموعة من العلماء ممكن لما يدرسوا المخطوطات يخرجوا بنص، مجموعة تانية يدرسوا نفس المخطوطات يخرجوا بنص تاني، مجموعة تالتة يخرجوا بنص تالت، وهكذا. طبعا ممكن واحد يقول لك بس الاختلافات ما بين النصوص المختلفة دي مش كبيرة وجوهرية. قلنا قبل كده 1,000,000 مرة، تقييم الأهمية دي وجهة نظر بشرية أيضا. انت تقول والله الاختلافات دي ملهاش اي تلاتة لازمة ومش مهمة ومش مؤثرة، غيرك هيقول لا دي مهمة جدا جدا ومؤثرة. فالفكرة هنا ايه؟ ان مفيش نص مقدس واحد متفق عليه في العالم. وخلي بالك حتى لو اتفقوا، يعني لو قلنا ايه مثلا، هم عندهم حاجة اسمها الUBS، اليونايتد بايبل سوسايتي، اتحاد جمعيات الكتاب المقدس. في عندهم جمعيات الكتاب المقدس في دول، وبعدين في بقى اتحاد جمعيات الكتاب المقدس. اتحاد جمعيات الكتاب المقدس ده هيقوم بتعيين لجنة علمية تقوم بدراسة المخطوطات وتعمل موضوع النقد النصي ده، وفي الآخر النتيجة هي نص نقدي علمي للأصلين العبري واليوناني. هل ده معناه ان الكل العالم المسيحي هيتفق عليه؟ لا برضه. اليونايتد بايبل سوسايتي مؤسسة بروتستانتية، هي علمية وكل حاجة، بس ممكن مسيحيين من طوائف أخرى يختلفوا معاها ومع نتائجها. وبعدين برضه هيبقى نص مفتوح دائما للمراجعة، لأن احنا كل كام سنة اليونايتد بايبل سوسايتي بتعمل إصدار جديد من الكتاب المقدس. ففي حاليا الفيفث اديشن، قبل كده كان الفورث، وبعدين الفورث ريفايزد، وكان في الثيرد والسكند والفيرست. كل شوية النص بيتغير، اكتشفنا مخطوطات جديدة النص يتغير، وهكذا. ممكن واحد يقول لك طب يا عم ما انت عندك في القرآن الكريم فيه قراءات وأحرف ومش عارف. هنقول لك في الآخر ان نص القرآن مع أشكاله المختلفة مش مفتوح للمراجعة. خلاص، القراءات محصورة ومعدودة ومضبوطة والموضوع انتهى، مش اجتهاد بشري، دي قراءات منقولة بالتواتر يبقى قرآن وخلص الموضوع. مش بسبب تحريف أصاب النص أثناء انتقاله تاريخيا هنقعد ندرس ونطلع نص مفتوح دائما للمراجعة. لو حاز هذا الفيديو على إعجابك فلا تنسى أن تضغط على زر إعجبني،
ولا تنسى أن تقوم بمشاركة الفيديو مع أصدقائك المهتمين بنفس الموضوع. ولو كنت قادرا على دعم ورعاية محتوى القناة، لو أنت شايف أن هذا المحتوى يستحق الدعم والرعاية، فقم بزيارة صفحتنا على باتريون أو باي بال، أو حتى قم بالانتساب للقناة. ستجد اللينكات كلها تحت في وصف الفيديو. إلى أن نلتقي في فيديو آخر قريبا جدا بإذن الله عز وجل. لا تنسوني من صالح دعائكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.